مدام مدام Oui. على مونوسيت برك حنا عطانا البروف بعث لنا هكا دوكيومون وقالنا باللي ديروا ان ديسان تاعو واش فيه كامل لي زورغاني كامل بالعقل نجاوب لامي تاعكم على لو تيتر ومن بعد نعطيكم واش كاين. عطيت لكم يا اخي بعثت لكم مقبل في تيليجرام مقبل بعثت لكم ان بي دي اف فيه كامل لي ميكروغرافي بكامل لي تيتر ولي شيما تاعهم اللي يقولوا لكم ديسينيوهم. دونك سيفيو كان ضربتو طلع برك وكان هاد لي ريبونس كامل لي كاستيون بلوتو هادو كامل ما تواسيوهمش ما تبوزيوهمش. دونك واش تروحوا ديروا نتوما؟ روحوا حكموا الجروب تيليجرام ادخلوا ليه اللي راهم في يوتيوب تلقاوه في لاباغ دانفو. كي تدخلوا اطلعوا برك شويه 2 ميساج ولا 3 ميساج الفوق تلقاوني كامل بعثت لكم كلش. دونك تلقاو الميكروغرافي اللي كنت تحوسوا عليها وتلقاو لي تيتر وتلقاوها من ديسينيا. اقراو برك سي بون. ولا على لو تيتر يا اخي قلت لكم الحاجه الاولى تسيتي ولا سيل. لا دوزيام دي شوز واش ديروا؟ لا دوزيام دي شوز سي لا تكنيك سي تقولوا واش من تكنيك هيستولوجي. مدام اسمحي لي نكمل برك هذه ونواسي ونقول لكم. تروازيام دي شوز تقولوا واش من ميكروسكوب فوتونيك ولا الكترونيك بالاياج ولا ترانسميسيون. كاتريام دي شوز تقولوا غروسيسمون fois 400 fois 200 fois 2000. Ça dépend de cas وين تكونوا. وي وشنو هي لا كاستيون تاعك؟ مدام هذيك لا سيلول هما يقولوا لنا اما سيلول ولا حنا نعرفوها. دونك سا ديبون هما يكونوا بعثوا لكم لي ميكروغرافي ولا مام الا ما بعثوا لكمش كنتو شفتوا لي ميكروغرافي في التي بي وانا بعثت لكم بي دي اف فيه لي ميكروغرافي. حطيه وحده من لي ميكروغرافي هادو. بصح كي ندخلوا انا كي ندخل تيليجرام ما يخرجوليش شغل تخرج هكا فليشه كي نعبز فيها ما تجي والو. كيفاش فليشه؟ تدخلي دخلتي نيميرو التليفون تاعك عندك ان كونت؟ عندي تيليجرام راني مدايره معاك. خلاص مالك لو جروب طلعي برك الفوقه طلعي برك شويه في لي ميساج دقايق تيليشارجيهم. تيليشارجيهم. استني شويه قسمه تيليشارج هذيك لا فلاش تعمر شغل هذاك يدخل عادي. دونك هيا نكملوا لي زيتاب ومن بعد نخليكم تبوزيو لي كيسيون باش ما تغلقناش لا ريونيون. دونك قلنا لا ديزيدراتاسيون سي نحيو ولا نشفوا لا سيلول ملو. كيفاش نشفوها ملو؟ دون دي بان سكسيسيف خلاص تاع الكول ا ديغراداسيون ولا ا دوغري كرواسون. كرواسون معناتها من الاصغر الى الاكبر. مقبله قلت لكم دي كرواسون غلط باردون. دونك ميم اللي راهم في يوتيوب كوريجيوها في لا فيديو اللي فاتت سي دي دوغري باردون كرواسون ماشي دي كرواسون. دونك لا ديزيدراتاسيون c'est une étape qui permet de préparer l'inclusion par le paraffine. حاب يقول رانا نوجدوا في ليشونتيون تاعنا ولا نوجدوا في الحاجه اللي راهي عندنا نوجدوها للبارافين. علاش؟ باش ما تفسدناش في البارافين ولا ما تفسدناش البارافين. دونك en effet le milieu intracellulaire contient beaucoup d'eau. الوسط الداخلي تاع الخليه فيه بزاف الماء non miscible avec la paraffine ما يتوافقش مع البارافين. C'est bon. Cette eau doit être remplacée par un solvant organique miscible avec le paraffine. واش لازم نديرو؟ لازم نخرجوا الماء ونديرو في بلاصتو ان سولفون واحد اخر سائل واحد اخر يغارديها على حالتها الطبيعيه ويكون يتوافق مع البارافين. La déshydratation se déroule dans des bains successifs d'alcool à degré croissant. كيفاش تصرى هذه العمليه كامل؟ بغمر ليشونتيون تاعنا في حمامات من الكحول. التركيز تاعها يكون من اقل تركيز 50 الى اعلى تركيز 100. دونك ندوزو على 70 و80 و90 اكسترا. اسكو كاين واحد ما فهمليش هذه لا ديزيدراتاسيون؟ مدام وي مدام يعني اسمع فيك. مدام قبيله في هاد لابارتي كنتي تملي لنا واحد لا فراز باش نحفظوها مي ما كملتيش. La déshydratation c'est quoi? La déshydratation c'est كيفاش نقولوا c'est بديتيها elle se fait dans des bains elle se successifs. fait بعد voilà elle se fait dans des bains
successifs. Elle se fait dans des bains successifs. Ou là, elle se déroule dans des bains successifs d'alcool à degré croissant. اكتبوها وشفاو عليها في لا ديزيدراتاسيون. وشفاو على حاجه واحده اخرى سي كو يصرى لنا رومبلاسمون تاع الماء اللي كاين داخل لا سيلول نرومبلاسيوه بالالكول. هذا ما كان. هذه شفاوها في راسكم واللي تحفظوها هذه. مادام سافازار هذيك اللي درتيها لنا اونتر دو بارونتيز هذيك تقدر تعوض لنا كامل هاد وي ماشي تعوض لكم مي سي لو بلوز امبورطون. سي بون سي لو بلوز امبورطون في لا باراغراف كومبلي. داكور سافازار لو كان نكتبوها لهم غير هي وي كما نكتبوا هذا كامل. وي داكور مدام وي مدام ماشي لازم نرومبلاسيو هذاك لو بأون بارافين. لا لو اللي داخل لا سيلول نبدلوه بالالكول وننكليو لا سيلول ولا لو تيسيو داخل البارافين. ما تقدريش تدخلي بارافين داكور بلوتو الشمع داخل لا سيلول. دونك بارافين سي اون سورت تاع شمع. كاين كاش واحد ما فهم. وهذاك لو ديرني بان ماشي جوغ عنده اسم جوغ يديروا له ان جو سي با اون ماتيير هكا. لا سي دو l'alcool normal. داكور C'est de l'alcool normal. داكور ميرسي. Donc c'est مدام oui. مدام كرواسونس ما من أعلى تركيز لأقل تركيز. من أقل تركيز croissant. من أقل للأعلى. للأعلى. كنت تشوفوا لهنا كنت تشوفوا الألكول 50 بعد 70 80 90 100 حبيقوا لاني نطلع من شوية للفوق. مادام لي نومبر من تحت ماهوش باينين. داكور. مدام وي سمحيلي معليش تعاودي اون جينيرال هذيك ليطاب اللي درنا هذوكا باسكو راحت لي كونيكسيون ما قدرتش نسمعك. أما ليتاب لا ديزيدراتاسيون. لا ديزيدراتاسيون سي تفريغ الخلية من الماء. خلاص حبي يقول نشفوها من الماء. الكول. فوالا. كيفاش نشفوها من الماء؟ par l'utilisation ou la part des bains successifs حمامات متتالية من الكحول. التركيز تاعها يكون كرواسون معناتها من الأقل تركيز إلى الأعلى تركيز. دونك من الصغير حتى الكبير. إذا حبيتي لو بلوز امبورطون في هذا الباراغراف كومبلي اكتبي هذه. Elle se déroule dans des bains successifs d'alcool à degré croissant. الهدف وشنو؟ أنه داخل الخلية كاين الماء وكان نروحوا نحطوها ديريكت في البارافين اللي هو الشمع. وش يصرى تفسد لنا لا سيلول. علاش؟ باسكو الماء ما يتوافقش مع البارافين ما يتفاهموش. دونك حنا واش نديرو؟ الماء اللي داخل لا سيلول نخرجوه ونبدلوه بالالكول. الالكول عنده خاصيه انه يتوافق مع البارافين. خلاص دونك يفيكسيو لنا لي شانتيون ولا بلوتو البارافين سي بون يشد روحو. داكور. وعلاش نديرو بصح واش التركيز الاكثر تركيز هكذا باش يتبدل لنا الماء بالالكول. سي اون ريزون تاع لا تكنيك. داكور ميرسي مدام. باتوسي وي مادام هادو باش نديروهم شغل من اقل تركيز لاعلى تركيز باش ما نشوكيوش لي شونتيون هكا. تقدري تقولي وي او ميم طون يتبدل الماء بالعقل اللي راهو داخل لا سيلول. داكور يعطيك الصحة. لا مزيان. سي بون افونسيو. وي Oui, madame. Les étapes les قاعدو c'est des étapes vraiment faciles. L'étape تاع l'inclusion في البارافين. دونك واش نديرو؟ بارافين سي شمع كنت تشوفوا فيه هنا بدا شغل دايب. واش نديرو له؟ الشمع ندوبوه نحطوه في بلا هكا نجيبو لي شونتيون تاعنا نحطوه لداخل شوفوا كيفاش يولي. دونك نوريكم اون فيديو تشوفوها تري بيان. خلاص كامل هكذا ما درناش كامل هادو. كيفاش ما درتوهمش؟ ما درناش هادي تاع الشمع. بالك ما شفيتيش برك. سي حضرتهم. درنا بكلا سيلول انيمالي فيجيتال. احنا درناها.
حنا درنا هكا تاع الشمع وشرحتها بيان دونك انا على بالي بلي هذا هو التي بي، مام انا كي كنت نقرا داروه لنا هكا. دونك سي داروا لنا هكا. وي معليش سي با غراف، انت مام لا تواسيتي ماشي حاجه اللي حماكش تستفادي منها ولا هذه هي سي لا رياليتي. دونك قلنا نحطوهم داخل البارافين. ابري وشي صرا له البارافين هذا يجمد به بليشانتيون، وش يولي عندنا هذا معليش تعاودي لي واش معناتها بارافين. بارافين سي الشمع، ماده بها بالشمع تذوب كيما يذوب الشمع. ندوبوها ونحطوها في بلاطو، هاهي ندوبوها ونحطوها في بلاطو. ابخي نرفدوا لي شونتيون تاعنا ونحطوها وحطوا بعد كيفاش تولي هكذا يابسه. شغل شتو لا غيزين واش يديروا؟ يحكموا بلاطو يفرغوا فيه لا غيزين، بعد يديروا ورده، بعد يزيدوا غيزين من الفوق، لا غيزين من الفوق، ومن بعد ينحوا يديروا ديمولاج تاع لا غيزين. سي لو ميم برينسيپ. تخيلوا الورد والتخش هذاك اللي يديروه داخل لا غيزين، تخيلوه لي شونتيون تاعكم يا كبده يا قلب يا مصارن يا كاش عبسه. سي لا ميم شوز، سي لو ميم برينسيپ. Cette étape consiste à substituer le liquide intracellulaire par le paraffine et rendre ainsi l'échantillon dur, facile à couper. معناتها l'échantillon انا كيفاش يولي يابس به بالبارافين باش يولي لي سهل باش نقسمه. Le résultat de l'inclusion c'est l'obtention d'un bloc de paraffine. الهدف من هذا البارافين سكو نحصل على حجره تاع البارافين باش تجيني سهله باش نقطعها. دونك دوك تشوفوا في الاخر، دوك تشوفوا في لا فيديو اللي راح نوريها لكم، تشوفوا كيفاش لي زيتاب هادو كامل قدامكم. دونك تشوفوهم سيد يديرها. دونك ابري مور من لانكلوزيون تاع البارافين نديروا رياليزاسيون دي كوب et étalement. Donc réalisation des coupes c'est que هذيك البلوكات تاع البارافين واش نديروا لها؟ نحطوها في ميكروتوم. دونك نتوما واش تشفاو سي كو لابارياج لي كوبي لنا هاد البلوك تاع البارافين سي ميكروتوم. دونك هاد لاباراي اسمها ميكروتوم. دوك تشوفوا كيفاش تخدم في الفيديو. دونك حنا واش نديروا؟ هاد البلوكات تاع البارافين نديروا لها ديمولاج من المول اللي راهي فيها. ابخي نحطوها داخل هدايا الميكروتوم. ابخي هاد الميكروتوم واش يدير؟ تكون عندنا بلوكه هكا، واش يدير لها؟ يقطعها هكا شرائح صغار، ها شريحه هكا، بعد يزيد هكا، ومن بعد يزيد هكا، وهي رايحه باش يولي عندنا ورقه وحده هكا. هاهي باش تولي عندنا ورقه وحده. دونك هذه هي لا كوب مانس، وفي داخلها هاو لي شونتيون. كتشوفوا فيه لي شونتيون، ها هو نقاطي، هادو هما لي شونتيون. خلاص باش راه يقطع فيه؟ عندها موس لداخل سبيسيال. سي ان ابارياج، اباراي هي تقطع لنا هكا. كيفاش ما سمعتكش بيان. واش لازم نشفاو في هاد ليطاب؟ تشفاو باللي لابارياج اللي نكوبيو به سي الميكروتوم، هذا مكان. ولا كوب اللي تترياليزا ولا الورقه هذه شحال السمك تاعها 2 à 3 ميكرون. ولا شفاو يا سيدي منا. Cette étape sera réalisée à l'aide d'un instrument de coupe appelé microtom. وهذا مكان. Les micros تاعكم s'il vous plaît. Vos micros s'il vous plaît. Vos micros s'il vous plaît باش ما تصرناش تخرخيش. Vos micros s'il vous plaît. انا راني نكوبي فيهم نتوما تعاودوا تفتحوه باش ما يصراش تخرخيش. انا نسمع في الصوت. دونك اللي يجي يهدر يفتح الميكرو تاعو، سينا يعسو من داك يكون هو ساكت، مي انا نسمع في الحس. دايوغ كان تروحوا تشوفوا لي فيديو يوتيوب تروماركيو تشوفوا روحكم شكون اللي كان الميكرو تاعو شاعل باسكو طافيشه اسمو. سي بون. اسكو كاين واحد ما فهمش؟ كاين كاش واحد ما فهمش؟ مادام تقدري تعاودي لي انا ما فهمتش. مادام ما انا ما فهمت. دوك نديروا لا فيديو تفهموا تري بيان في لا فيديو. المهم نتوما واش تشفاو في هاد ليتاب
سي كو التقطيع تاع ليشونتيون نتوما كان عندكم بارافين بلوك دو بارافين كان عندكم شغل صابون حجره بلوكه شغل صابون حجره وداخلها راهو ليشونتيون تاعكم دونك واش نحبوا نديروا لها هذه نحبوا نحطوها في ان ابارياج يقطعها لنا شغل كيما الكاشير نحكموا نديروها دي رونديل رقاق دونك شكون لاباراي اللي يدير لنا هاد لي رونديل سي الميكروتوم دونك تشوفوها في لا فيديو ما نقدرش نكسبليكي لكم هكا ما تفهمونيش دونك خليه هو يرياليزي اسمها قدامكم رياليزي لا تكنيك قدامكم وانا نشرح لكم خلاص دونك المهم باش تشفاو باللي لابارياج سي الميكروتوم دونك نوريكم الوصفه مادام وهذوك تاع اللي قلتي لنا باش نشفاو 2 à 5 ميكرون انفيرون وشنو هادوما السم ولا الرقه تاع هاد الشريحه هذه ولا هاد الورقه داكور مادام الرقه تاعها شحال رقيقه من 2 à 5 ميكرون داكور استنى دونك voilà. La 5e étape, c'est déparaffinage. وش معناتها déparaffinage؟ déparaffinage c'est التخلص من الشمع الزائد. شتو هذاك البارافين الزيادة؟ في هاد l'étape نتخلصوا منه. C'est une étape qui permet de préparer la coloration des coupes. Elle se déroule en 2 temps. déparaffinage c'est التخلص من الشمع الزائد و aussi نديرو coloration باش نشوفوا l'échantillon. وتصرى في 2 أوقات. enlever البارافين hydrophobe معناتها نحيو البارافين هذاك الزياده en la faisant fondre sur une plaque chauffante واش نديروا البارافين هذا نرفدوه نحطوه فوق une plaque chauffante une plaque نورمال شغل مقله ولا عفسه رفدوا هذاك هذه الورقه تاعكم وحطوها فوق une plaque واش يصرى البارافين هذاك يذوب نتخلصوا منه ومن بعد remplacer le paraffine par l'eau comptile avec des colorants hydrosolubles. Après, شتو الماء اللي نحيناه نعاودو نريكيبيريوه واش نديرو كيفاش نديرو لا ريهيدراتاسيون معناتها السقي حاب يقول نعاودو نرجعوا لها الماء اللي نحيناه في لا ديزيدراتاسيون دوكا لا ريهيدراتاسيون سي نعاودو نرجعوا لها الماء اللي بارداتو نعاودو نرجعوه لها واش نديرو ندخلوها في دي بان سكسيسيف تاع الكول بصح هاد الخطره ديكرواسون من الاعلى تركيزا الى الاقل تركيزا دونك قلنا ليتاب 5e سي ديبارافيناج واش معناتها ديبارافيناج سي التخلص من الشمع الزائد دونك وكان تشوفوني هنا شوف هنا وكان تشوفوا هنا وكان تشوفوا هنا راكو تشوفوا بلي عفايس بيوضه هذاك الشمع زياده سي بون هذاك الشمع زياده كيفاش نديروا له نحكموا بلاك شوفونت نرميو فوقها البلاكه هذه باغ اكزومبل الوحده تاع الكوب مانس تاعنا يذوب هذاك الشمع الزايد نعاودو نحو الورقه تاعنا لو بلو نورمال بوسيبل هذه سي لا ولا لو ديبارافيناج لا دوزيام دي شوز سي لا ريهيدراتاسيون دونك انا لا سيلول مقبل واش درت لها يا اخي نحيت لها الماء للداخل وعوضته بلا الكول دونك واش ندير نحي لا الكول ونعوضه بالماء كيما كان عندها بكري كيفاش هذا الشيء يصرى ولا كيفاش نحقق هذا الشيء نديرها في دي بان سكسيسيف تاع الكول حب يقول من 100% 90 80 70 50 تعاود تريكيبيري الماء تاعها سي بون شكون اللي ما فهمش شكون اللي ما فهمش مادام قولينا برك واش نكتبوا فيها واش تكتبوا فيها لا وي لو ديبارافيناج سي enlever نكتبوا هكا 5 ديبارافيناج enlever la paraffine hydrophobe en la faisant fondre dans une plaque chauffante حب يقول ندوبوها فوق صفيحه حاره ولا بلوتو لا بلاك شوفونت كامل تعرفوها دونك هذه هي ليتاب تاع ديبارافيناج صح مادام
وي بصح مادام سيتي كوا البوت كي درناها في لابارافين ابخي عاودنا ذوبناها درناه في البارافين باش ليشونتيون تاعنا يتجمد. دونك انتيا وكان تحكمي واسمو وكان تحكمي القلب هكاك كيما نقولوا ميت، تحكمي القلب هكا وتحطيه داخل الميكروتوم، تعبز لك كاع داخل الميكروتوم. تقدري تحكميه شرائح رقاق تاع القلب تاعك قد النمله تاع زعما باش ييبس. فوالا باش ييبس يولي حجره، باش كي تكوبيه بالميكروتوم يقدر يعطي لك شرائح رقاق. داكور. خلاص مدام. وي مدام معليش تعطي لي لا سانكيام ايتاب. هاي لك دي بارافيناج. وشنو هي دي بارافيناج؟ سي انليفي لو بارافين اكستري. حب يقول البارافين ولا الشمع الزائد نتخلصوا منه. كيفاش نتخلصوا منه؟ نتخلصوا منه بارفوندغ هذا البارافين، نذوبوا هذا البارافين في بلاك شوفونت. هذا ما كان إذابة الشمع تما يبقى شويه لا بارافين، يبقى شويه لا بارافين. كي نكوبيوها كيفاش نتخلصوا منه؟ نحطوه فوق بلاك شوفونت. ولي شانتيون ما ينقاسش ما صالح. انتوما ما تخيلوش بلاك شوفونت كيما تاعنا تاع الكوزينه تشعل مليار. لا سي اون بلاك شوفونت سبيسيال تاع لي لابوراتوار ولا سبيسيال بهاد لا تكنيك. داكور ميرسي. شنو اللي يقول لكم بلاك شوفونت تخيلوها كوشه؟ نو لا سي اون بلاك شوفونت سبيسيال. معناتها نقدر نريقليها بون تمبيراتور دوني، نقدر نريقليها سي ان ابارياج. C'est tout un appareillage. Donc, c'est bon, mal déparafinage. Oui, madame. Eh bien. مدام تما نحيو كاع لا بارافين. باردون ماشي نحيو كاع لا بارافين. نحيو البارافين ليكستري دو بارافين ولا لو بارافين هيدروفوب، البارافين الزياده. جونغ كيما نتوما مثلا تنحثوا كاش تمثال ولا تنحيوش كيما نقولوا الحاجه زياده تاعكم، ولا باغ اكزومبل كي نديروا الكلاصاج كي نديروه في الحلوه. باغ اكزومبل درنا تشارك ولا الكلاصاج هذاك، واش نديروا مور ما نديروا الكلاصاج تاعنا ولا صابلي يا اخي من تحت نطايوها كي نحطوه فوق هذاك باغ اكزومبل نقولوا شبكه ولا باش يقطر لنا ولا من تحت يا اخي يبقاو زياده، يبقاو هكا ديغوتي زياده. حنا واش نديروا نحطوهم هكاك في الكيسات؟ لا نحيو هذاك ليكستري ولا هذيك القطرات هذوك تاع الشيكولا اللي نشفوا نحيوهم نطايوهم من تحت. هذا ما كان سي لا ميم شوز مع البارافين. نحيو ليكستري دو بارافين، البارافين الزياده. مدام تعيشي عاودي لي بركوش ما عندها لا ريدغاتاسيون باسكو كونيكسيون كان شويه شد. ريدغاتاسيون سي نعاودو نرجعوا الماء اللي كنا نحيناه في ليتاب تاع لا ديزيدغاتاسيون. خلاص لا ديزيدغاتاسيون واش نديرو؟ نحكموا الكول وندخلوه ليشونتيون تاعنا في دي بان سكسيسيف تاع الكول كرواسون من الاصغر للاكبر تركيز. دونك دي لا ريدغاتاسيون العكس نشوكيوها ديريكت بالكول عالي سي 100% ونبداو نقصوا في الدوغري باش لا سيلول واش دير تعاود تريكيبيري الماء اللي بارداتو من قبل. سي بون لا ريدغاتاسيون سي السقي. مادام علاش نرجعوا لها الماء؟ نعاودوا نرجعوا لها الماء يخي قلنا باش نخليوها في لو بلو بروش ليتا لو بلو بروش بوسيبل على ليتا فيفون. نعاودوا نرجعوها مع الاول قرب للحاله الحيه تاعها. مع الاول نحينا لها الماء باش نديروها في لابارافين بخير نرجعوا لها الماء. لا باش ما تفسدناش برك كي نحطوها في البارافين. هذا ما كان. دوك تشوفوا كيفاش رياليزي لا تكنيك. دونك سوبريميو هادو نورمالمون سي بون كامل فهمتوني يا خي. مدام وي في ليطاب 3 نكتبوا هذيك كيما راهي كاما في ليطاب 3 ليتاب 3 تاع l'inclusion à la paraffine. يا خي قلنا l'inclusion cette étape consiste à subir le liquide intracellulaire par la paraffine et rendre ainsi l'échantillon dur à couper. ديروا direct rendre l'échantillon l'inclusion هذا ما كنديروا rendre l'échantillon ديري هذه rendre l'échantillon assez dur et facile à couper. هذا ما كان.
Merci, madame. Il n'y a pas de souci. Donc, là, c'est bon. Oui, madame. Très bien. L'étape 6e, c'est la coloration. Je mets la coloration. تلوين. Donc, نحطوا les lames تاعنا هامليك les lames. واش نديروا لهم؟ En cours de coloration. نفرغوا فيهم les colorants. ملونات برك. خلاص؟ هذه الA, c'est échantillon dans le bloc de paraffine. راكم تشوفوا بليها شوفوا الشمع كيفاش راهو. Donc, راهي كامل c'est une coupe. وهذا c'est l'échantillon ديالنا. هاوليك. هاهو هكذا هذا كاع l'échantillon تاعنا. هذا كاع l'échantillon. وهذه راكم تشوفوا فيها البلوك تاع البارافين ولا بلوتو لا فوي ولا لا كوب تاع البارافين. دونك هذا سي باش يحفظها برك. ابري هنايا راهي سون كولوراسيون بدون ملون وكنشوفوها تحت الميكروسكوب ما توليش تبان لنا مليح. واش نديروا لها؟ نديروا لها لي كولورون. دونك ما باليش اسكو هنا يقولوا لنا واش من لي كولورون ولا لا. دونك la structure cellulaire sont difficiles à distinguer et des méthodes de coloration particulières s'avèrent le plus souvent indispensables pour pouvoir contraster les différentes parties d'un tissu. قال لك هنايا لازم نديروا لها دي كولورون برك ما يهمناش ما قالولناش واش من الكولورون غير جوست باش نلونوها. دونك هامليك لي كولورون الملونات تاعنا سا ديبون انا واش من لا كولور اللي راني حابه نشوفها ندفق لي كولورون تاعي ونخليهم يتفاعلوا ان بون مومون دقيقه ولا زوج ولا 30 سكوند ولا سا ديبون الكولورون شحال يدوموندي باش يخرج لا كولور تاعو. جوغ كيما الصبيغه كاين صبيغه تمتم تخرج كاين صبيغه لا لازم نصبر عليها ساعه ولا زوج. كاين باغ اكزومبل لي ماش لازم لهم تحت الكاسك بزاف الاخر سي لا ميم شوز لي كولورون هنايا. دونك ومن بعد تتكولورا لنا الوسمو تاعنا يتكولورا باردون لو تيسو. فوالا يتلون مدام. فوالا يتلون لو تيسو. كي يتلون لو تيسو يكون هكا يولي هكا. ابري وي في لا كولوراسيون كاين كل كولورون اللي يدير يلون زعما نوايو ولا سا ديبون. دونك انا واش راني حابه نكولوريا سا ديبون صح. لي كولورون شغل عنوان كبير وطويل وعريض. دونك نتوما فهموا برك باللي نلونوا خلاص. ابخي واش عندنا مونتاج اي اوبسيرفاسيون. هامليك سي بون يا اخي هامليك لوناهم كامل نحطوهم هادو قدامنا هادو يشدوا لنا شحال وحنا نستعملوا فيهم. دونك ابخي نحطوهم تحت الميكروسكوب فوتونيك ونشوفوهم. Les lames sont observées au microscope photonique qui donnera un aperçu sur l'organisation histologique des coupes. Donc هنا واش نشوفوا ان تيسو نشوفوا نسيج ما نشوفوش سيلول نشوفوا نسيج. دوك نعطي لكم اكزامبل. نشوفوا نسيج. دونك مونتاج حب يقول نحطوا الوسمها قدامنا نحطوا لي شونتيون كيما راكم تشوفوا هنايا قدامنا كولاج دي لام هم نحطوهم ابخي نديروهم تحت الميكروسكوب. دونك هذه لا 7e سي لا بلو فاسيل. دونك هنا اكزامبل de résultats obtenus avec le déodénome de lapin. Donc هنا واش راني نشوف؟ راني نشوف déodénome dans lapin. راني نشوف نسيج تاع واسمو تاع قنينه ارنب. هنا واش عندنا؟ دونك هذه طاحت لكم في ليكزامان وشنو هو؟ لا بروميير دي شوز نسميه وشنو هذا الشيء. غير تشوفوا هذه العفسه هذه قولوا l'épithélium de revêtement prismatique. هكا واسمو épithélium معناتها نسيج revêtement prismatique اسم لا سيلول جايه كيما البريزم جايه كيما الهرم واسمها هكا. اوني ستراتيفيي معناتها طبقه وحيده. ها هي طبقه سي بون. ابلاطو ستريي هكا واسمها بلاطو ستريي. كي تقراو هيستولوجي في الاس 2 تفهموا علاش نهضر لكم عليها. اي سيلول كاليسيفورم ومع وجود خليه تشبه الكأس. ها هي تشبه للكأس
ميكوز معناتها تطرح لا ميكوز تطرح شو نقولوا ميكوز كيش نقولوا لها يا ربي يا ربي مخاطيه تطرح المخاط غروسيسمون فوا 400 هنا هما مدوا لنا التكبير 4000 فيو دو ديتاي حاب يقول لو فور غروسيسمون دونك هذا اذا طاح لكم في ليكزامان طاح لكم فريمون كيما راهو بلو ميم تيتر دونك هذه سي ا ابروندر دونك الا بوزيو لكم الكيستيون يقول لكم رسمه كيما هذه عطوني تيتر ما لازم تنساو حتى حرف من هاد الحروف اللي راهم اكزيستيو هنايا ولو كان يقولنا ديروا ديسان تاعها دوك نوريه لكم وريك الديسان تاعها كيفاش فوالا ديسينيو هاوليك واش ديسينيو فيه لا ميكوز ماشي نعمرو غير البيانات كيفاش كابا يقولوا لنا ديسينيو ماشي نعمرو غير البيانات بيان سور ديسينيو الديسان عليه بوين لي ليجوند عليهم بوين ولو تيتر عليه بوين دونك فريمون ديسينيو كيما راكم تشوفوا هنا ما تبدلوا حتى حاجه من بلاصتها تحفظوه كيما راهو هما يعطوا لكم هذه وانتم ديروا هذه عليها 2 بوين جو كونت ولا 1 بوين هذه عليها وقت 3 بوين لو ديسان برك عليه 3 بوين والكادرياج اكسيتيرا وهادوما جو بونس واقيلا 0.25 ولا 0.5 على شاك واسمو وعندكم بوين ديسينيو بدي بوين مدام هذه لا مازال ما لحقناش الالكترونيك وي مدام هذه في اكزامان تاع سيكولوجي ماشي في تي بي في التي بي ماشي في ليكزامان في تي بي ما فيش اكزامان فيه غير لي زانتيرو ميم لي زانتيرو بوسيبل يطيحوا لكم هكا بون هما شفتوا هذاك ليكزامان اللي كانوا يديروه لكم فينال ليكزامان اللي كانوا يديروه لكم فينال قسموه على زوج مدام وي بلا كنت تستهزئوا بالانتيروغاسيون سمحي لي دقيقه بلا كنت تستهزئوا بالانتيروغاسيون ماشي معناتها ما كاش اكزامان معناتها تقعدوا تقولوا معليش نديو في الانتيرو معليش ما نديوش مليح ونطلعوا التي بي والله ما طلعوها انا نقول لكم ليكزامان ماشي معناتها كي تسمعوا انتيروغاسيون ما تحسوها استجواب كما كنا نديروه في الليسي وفي السيام يديروا لنا استجواب وما يحسبوهش يحسبوه وسي لا مواتيي تاع لا نوت تاع الوسمو تاعكم تاع ليكزامان تاع وي شكون اللي كانت تهدر باردون عندنا علاش ما كاينش اكزامان فينال نورمالمون ما كاينش اكزامان فينال صافي الا بدلوا رايهم نورمالمون ما كاش حسب العام اللي فات ما داروا لهمش اكزامان ودوكا في ديبي داني راهم يقولوا ما كاش مي كابابل ما كاش اكزامان في تي بي ما كاش اكزامان في التي بي اكزامان فينال في التي بي دونك مي قالت لنا كاين دو زانتيرو حنايا كابابل ديرنيير مينوت يبدلوا رايهم لي بروف تاع باب الزوار هكا دايرين دقيقه الاخرى تنفح لهم تقول لك لا انا ندير ليكزامان مازال لي الوقت تسمع على بها كي نطلعوا الطابلو ولا يعطونا كاش خدمه راهم ينوتيوها كاع سي نوتي هذوك كاع يتيك سي نوتي ويحسبوا لكم بالزيرو 25 غير ما كلاه تستهزاو كي يقول لك البروف ولا كي ينقص لك من التي بي 0.25 حب يقول او نقص لك ماشي حيا رحمك ويقول لك بالك وما خدمتش وما طلعتش تدي 0.25 في التي بي يعني لو كان جورون لي 7 تي بي تدي غير 0.25 يحط لك هذيك 0.25 يقول لك دبر راسك خلاص سي بون واش نقدر نعاود جو ميكسكوز مدام وي راح تخلص لنا 1 مينوت نهضر ولا نسمع من بعد كيفاش نهضر دوكا ولا نسمع ابخي ولا تكوبات في وجهنا الله غالب واش راح ندير خلاص هادوما البيانات ماغري دوكا كاين عفايس ماناش قارينهم بصح لازم نحفظوهم وي سي نوتي كامل باسكو عطاوها لكم باسكو هذا سي لو تي بي تاع البروف ماشي انا جبته من عندي احنا مدته لنا هدايا فوالا سي لو دياب وقتنا ديسيني ما درناش مدام مي نعم احنا ما مدوهالناش مي سي نوتي ولا غير سي نوتي امنوني بربي بلي سي نوتي انا شفيت بلي ما هضروناش عليه مي طاحوا لنا في الانتيرو ما شفيتش اصلا بلي جازت هذا الديابو مادام معيش تحوتي لنا التيتر هذا